سلام سلام، كي دايرين بنات؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، اموركم هانيه مهنيه. نهار جديد، فيديو جديد و vlog جديد. اليوم غادي نخرجوا من الكوزينه، غنخرجوا من الروتينات ديال شنو نديرو في الفطور، شنو نديرو في الغداء، ولا شنو غنديرو في العشاء. هاد النهار غادي نخويو راسنا من ال lunch box، من الفياق، من الصابون، من العجينه، من تماره كاملة اللي كتكون في السيمانه. خصنا واحد النهار اللي غادي نرتاحوا فيه ونخرجوا فيه الطاقة السلبية اولا الطاقة القديمة باش نقدروا ندخلوا بطاقة جديدة وب énergie جديدة ونكونوا واجدين عاوتاني لبداية السيمانة الجديده. اليوم غادي نشارك معكم هذه الخريجه البسيطة جدا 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 والمتواضعه مع العائلة ومع الحباب، وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم كيف ما جات. غادي نشاركها معكم بعفويتها، بضحكها، بنشاطها، بكيفاش دوزناها. وكنتمنى تقبلوا على هذا الفيديو، واللي داز من هنا ما فيها باس. علاش لا شي نهار تكبر هذه القناة ويبقاو هاد الذكريات ونبقى نتفكر معكم اول فيديو وثاني فيديو. وعلاش لا، اللي داز من هنا يخلي ليا شي like و commentaire و subscribe ولا abonner. الله يجعلها في ميزان حسناتكم والله يجازيكم بخير. ويلا هو تساراو معايا. وصافي هنا كنا وصلنا للبلاصه فين غادي نجلسوا. هاد البلاصة العام اللي فات كنا جينا ليها لنفس البلاصة، وسبحان الله سبحان الله وصح سبحان من يحيي العظام وهي رميم. ورا سبحان الله العام اللي فات في نفس العام، في نفس تقريبا ملي قلبت من التصاور القدام لهاد التصاور نفس العام، غير العام اللي فات كنا في 11 ماي واليوم مشينا في افريل. ما كانش هادشي، ما كانش الواد، ما كانش ال barrage، ما كانش الماء. ما كانش الربيع، كانت الدنيا صفرة، vraiment صفرة. ودابا سبحان الله العلي العظيم، مع هذا الخير مولانا، خير مولانا اللي نزل وروات الدنيا، وتبارك الله ما شاء الله على مناظر كي دايرة فنه. ومن زعما من محاسن الصدف اننا نفس البلاصة اللي جلسنا فيها العام اللي فات هي اللي لقيناها هذا العام، وسبحان الله فرق كبير، فرق كبير، والله فرق كبير، سبحان الله. والله العام اللي فات كانت الدنيا صفراء، وهذيك البلاصة اللي ما عرفتش واش غادي نعرف كيفاش نحط التصاور ديالها العام اللي فات كي كانت وهذا العام، فرق كبير بزاف. ما كانش هاد الخضوريه كاع، ما كانتش، كان هادشي كله صفر. ال barrage ما كانش كاع، هاد البلاصة اللي فيها الماء العام اللي فات كان ولدي كيلعب هنايا بالبيكالا وكيلعب الكره وداكشي، كانت ناشفه، vraiment كانت ناشفه. سبحان الله العلي العظيم، والله فرق كبير، والدنيا خضارت وزيانت والورد والشجر والهواء نقي، سبحان الله والله. وصافي هنا من بعد ما تانستالينا، فرشنا داكشي الفراش اللي جبنا، سرحنا البونجات، درنا المخيدات، درنا واحد الجليسه، يا سلام، الماء والخضره والوجه، الماء والخضره والوجه الحسن، هادشي اللي تيقولوا ياك. المهم من بعد ما قدينا البليصه، ايوا مشى راجل اختي الله يعطيه صحيحته يا ربي، مشى جمع العواد، مشى حطب لينا، مشى جمع العواد، درنا هاد الكانون، شعلنا عويفيه، ايوا نديرو عليها برد ديال اتاي. مع كنا مشينا بكري، باقي كاع ما فطرنا، مشينا الصباح بكري. هانتوما هاد الجليسه داكشي يا سلام. ايوا هنايا مالين القصبه، هنا خويا وولاد اختي جابوا الصنارات باش يصيدوا، غادي نشارك معكم شنو صيدوا وشحال صيدوا. هنايا بداو تيعمروا يصاوبوا ال matériel. ايوا اللي بغى يدير شي activité تيديرها بنادم، هادشي علاش خارج. والله اللي خدام راه stressé بالخدمه، راه ربة البيوت راه مستريسيين بالكوزينه وبالطياب، وشنو ندير اليوم، شنو ندير غدا، راه غير هذاك بحد ذاته، هذاك شنو نطيب اليوم، شنو نطيب غدا، شنو ندير لولدي يدي معاه المدرسه، شنو، راه هذاك راه واحد الضغط كبير كنعيشوه يوميا، والله العظيم الا كنعيشوه يوميا. راه الله يحسن عواننا، والله راه حتى حاجة ما ساهله. بنادم محتاج هكا يخرج والله من والو، من والو بنادم يخلق السعاده. والله ماشي ضروري نمشي لشي بلايص واعرين ولا ناكل شي حاجة ما كايناش، ولا خصني نمشي لشي resto، ولا خصني نمشي لشي قهوه، ولا خصني نمشي نسافر من مدينة لمدينه. والله راه من والو تقدر تخلق شي حاجة والله. ايوا هنايا كنوريكم الجليسه، زعما الحمد لله عليها ساعة جمعنا فيها ونشطنا وشفنا الحباب. ايوا اختي بصحتنا، وانا متاكدة ان حتى نتوما غتكونوا خرجتوا. هنا راجلي ما عرفت شنو تيدير، جالس يقطع تيشارك، زعما راه هو مشارك، هو زعما راه هو اللي حطب، وراه عطانا غير الهضره. ايوا غنشارك معكم هذا النهار كيف ما كان، وان شاء الله غادي يعجبكم وكنتمنى يعجبكم. كفار اكبر. هذه من السلالة ديال ابي لهب، هذه من قريش، هذه من امود، سميتو كانت تقول لي. هذو اللي جابوا الصخر من الوادي. هي كانت غتمشي مع اهل السبت الساعة، فهمتي، كانت غتولي قرد الساعه. حفظ الله السيمو قال لي ربي ما تصيديش نهار السبت صيدات. عندي عاد صافي هذا. حتى انا ادم جالسة نعمر ليه التليفون، عندك ما تصيفطهمش ليا. عرفتي خالتي ديري التليفون كامل والو. نيشان نعطيك تليفوني ونزيدو 400. ما شرا حتى شي. صافي. صافي. ايه هيد من المغرب. جينا جوج مرات تميرة وجينا. وصافي هنا من بعد ما فطرنا كلينا داكشي اللي قسم الله. ما عرفتش انا كنت مصوره الفيديو ديال الفطور زعما وكنوجدوا الفطور، ولكن ما لقيتوش. المهم فطرنا داكشي اللي قسم الله. هنا جمعت المعينات نغسلوهم، وديك الساعة نمشيو نشوفوا هذوك الصياده اش صيدوا، وهانتوما معايا. صافي هنايا كانوا غاديين خويا ولاد اختي باش يصيدوا. ايوا ما نقول لكمش الدنيا كي دايرة فنه تبارك الله ما شاء الله. اختي بلادنا زوينة فنه والله، خاص بنادم مرة مرة يخرج من الدار، كاين ما يتشاف الحمد لله. ايوا صافي هنا خويا تا يجمع في الدود تيدير هذا شنو سميتو، طعم باش يصيد زعما الحوت. راه تيركب في الصناره. وها نتوما معايا حتى نوريكم شنو صيدوا من بعد. ايوا صافي هنايا خليناهم هما تيصيدوا مدابزين مع الكسبه. ايوا انا رجعت انا وولدي نرجعوا للبليصه نشوفوا شنو خاص شنو كيديروا فين وصلوا. ايوا حتى نرجع هنا ولدي راه تيقطع الورد وتيعطيني. ها انت اختي الله يخلي لكم وليداتكم يا ربي. صافي هنايا كنت غادا خليتهم هما وانا راجعه عند خواتاتي. ايوا تنعاود نشارك معكم ما تبقى، وهانتوما معايا. ايوا صافي ها الصياده ديالنا رجعوا. ايوا ها انتم ها الحوت موجود، خير مولانا موجود والله الا جمعنا خير الله. هاد القرعة ديالها عامرة، انت باقي كيتركل مسكين. والله الا جمعنا خير الله، ماشي انا بالحق هما اللي جمعوا صراحة، خويا وولاد اختي تبارك الله ما شاء الله، زعما راه اللهم بارك مرزاقين. ايوا هما غادي يبداو دابا يخويو البراج. ايوا ها انتم غادي تشوفوا شحال ديال الحوت صيدنا، صيدوا ماشي صيدنا. المهم انا عارفه الفيديو راه غادي يكون طويل الصراحة، والله ما بغيت زعما نقص حتى شي مقطع ولا، حيت كله زوين كله زوين والله. انا ما كرهتش نخليه لكم على طبيعته، بالصوت اللي كان، بالهضره، بالضحك، بالنشاط، ما كرهتش والله بصراحة، ما كرهتش كون درت التليفون قدامي وخليته كيسجل de A à Z بالهضره، يكون spontané، ولكن غادي يصدعكم. المهم ها نتوما معايا واحد شوية، تبارك الله ما شاء الله، صبروا معايا شوية. انا قلت ها حوته اخرى، ها انت انا قلت لهم هنا كاينه قبيلة قلت لكم ان شاء الله. مسكينه سخفانه، خارجه سخفانه. يا لا اله الا الله، راه قلتها لهم، قلت لهم راه تيبقى راه كاين هاد البلاصة ما فيهاش courant d'air. انا نجيب ليه الماء. منها بارك حدانا. سارطه مسكينه حبيبه. زكاتها. ها؟ شوية. مسكينه. اش غدير؟ يجبد لها مصارنا معاها. هاري هاك. مسكينه مسكينه حبيبه. ثلاثة تنصور. تيقولوا بلغ هادو مصدعين الناس اصاحبي بحال هذا. صافي؟ ها؟ هي مشات مسكينه. ايوا صافي، هنا من بعد ما اللي لعب لعب، اللي قصر كارطه شوية قصار، واللي مشى صيد صياد، واللي جرى واللي لعب. باش يقول لي دار عومه الكلب. كل واحد دار l'activité اللي بغا. هنايا وصل وقت الغدا، ما تغدينا حتى شي 5 هكذاك ولا 5:30. بصح فوجنا بزاف صراحة. صافي هنا عندنا الدجاج déjà مقطع ومشرمل، جبناه بحال هكذا مشرمل معطر كلشي هو هذاك. شعل راجل اختي وراجلي شعلوا الفاخر، ماشي الفاخر، الكانون هذاك ديال العواد. صافي شعلوه. هنا انا تنستف الدجاج في الشوايات. ايوا صافي غادي نبداو نحطو في نقاد ونحطو في الشواء فوق شنو سميتو، فوق الكانون يطيب يتشوى. وكاينه الكفتة حتى هي. المهم كل واحد خيره في دارو. حنا انا عايزه نشارك معكم الخرجه وصافي والله. ودرنا داكشي اللي قسم الله. l'essentiel هو تجمعنا، نشطنا، ضحكنا، فوجنا، خرجنا الطاقة السلبية، راجعين لدارنا مدقدقين مسخسخين ولكن ب énergie جديدة باش نبداو ان شاء الله. عندك ابو طالب هذيك سيمانة العصا، هذيك جديدة، الحديدة طاقة الحجرة جديدة كاينه ان شاء تما. الله. حطي دابا. لا ما نحطوش دابا تيهبه. صافي هنا صافي هنا الحمد لله قسم الله تغدينا كلينا. علاقتي انا غنقولها الحضر اللي ما كيترفع حتى يمو. في الجميلة حتى قسمنا داكشي حدايا، فقنا الطباصل الرجال والدراري يبان لك حنا حاطين في الجميلة حيت السقاده والطباصل بزاف ماشي مشكل، حنا غا بيناتنا. الحمد لله دازت ساعة زوينة وبالصحه والراحة الخرجه ديالنا، وبصحتكم تنتوما وبراحتكم الا مشيتو تنتوما لشي بلاصة، وبسلامه.